السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظكم جميعا. جبنا لكم واحد الفرحة كيتسنى فيها العيالات، وتحياتي العيالات فين ما كانوا في المغرب كامل ان شاء الله وخارج المغرب. جبنا لكم ان شاء الله واحد الحاجة اللي هي زوينه، العيالات كلهم كيتسناو فيها. انا صحاب الريجيم، هاد المقله الهوائية اللي كلشي كيتسنى فيها. ماشي غير المقله الهوائية هي المهم، هو la qualité ديالها ديال المانيا، شي حاجة première qualité. الداخل ديالها راه فيها الشبكة اللي كتهز 5 لتر فاصلة جوج، ولا حيدنا ديك الشبكة اللي لداخل باش نحطوا فيها شي حاجة اللي هي كبيرة كتهز لينا 7 لتر. في نفس الوقت Swissline، la qualité ديال المانيا، هذه حاجة مليحه. حنا ديما كنركزوا، واخا شفتونا شحال هذه ما بقيناش دخلناها، ولكن حنا كنتسناو فاش في ال promo، ال promo يكون في المانيا وفي نفس الوقت la qualité ديال المانيا. اما داكشي ديال jetable راكم عارفين راه موجود في السوق، ولكن العائلة ديالنا ما نقدروش نجيبوا لهم شي حاجة اللي هي ما كتفرحش. la qualité جبناها، اللهم بارك، راه la qualité كبيرة واللوين فيها زوين، ها انتم كتشوفوا، والخدمة فيها زوينه. وكما قلنا قل من الساعة كتوجد لك اي حاجة بغيتي، من الفريت، من الدجاج، من الستيك، من اي حاجه، من الحوت، اي حاجة الا وكطيبها هاد ال friteuse هادي. تبارك الله وصل عندي la qualité ديال المانيا زوينه، موجودة عند سيبوس. مرحبا بكم ان شاء الله. اللي كيتابعونا في جميع المدن يبارطاجي ويدير j'aime، حيت هذا الفيديو هذا كيستاهل. شكرا للناس اللي كيتابعونا، راه تيقول لك اودي راك انت ديما معنا في الدار، راه ديما كندعيو معاك وكتفرحنا. علاش لا؟ كتفرحونا ملي كنسمعوا بحال هذا الكلام هذا. كنعتذر لبعض الناس اللي مازال ما جاوبناهمش في الواتساب او في l'appel، يسامحوني حيت كاين الضغط شي شويه. اللي صافط وما جاوبتوش يعاود يصيفط ان شاء الله، لازم نجاوبوه ولازم نصيفطوا ليه اي حاجة بغى حتى اللي عنده فين ما كان، باقل تكلفة كما تنقولوا، وبالثقه وبالمعقول. الحمد لله المحل ديالكم سيبوس راه معروف في المغرب كامل بالجودة وبالثقه والمعقول و la qualité والاثمنه اللي هي مناسبه، علاش لا؟ وشكرا لكم بزاف وتبارك الله عليكم، وما تفرطوش فاش امركم.